السلام عليكم خوتي، معكم بلال ميكا ديال. اليوم جيتنا بولو 2013 2014 بلوتو. عندها مشكل في لاطاج داليماج موتور قاعد يبيبري يسمى ميس فايرينغ. بون مشيت بالسكانر، شوف سكانر نشوف عليه الكود ديفو اللي طلعوا لنا. فولج كود وكان كود ديفو بس راني فاصل لي ديفو. كانت كاتبت لي ميس فايرين سيلندر 3. دوك نخشي لي فالور ريال ونعس لكم بلي كاينه لاطاج داليماج في سيلندر 3. ادفانس الميجر بلوك، خشو هنا خيرو هبطو ميس فاير كاونتر، خيرو في 4 لي سيلندر في 4. نوضو الطوموبيل، بسم الله نشوفو الميس فاير ونقالها تطلع. حاليا ما كان حتى ميس فاير قالها تمرة، يفو يطول لازم تصبرو شوي بس تبدا تطلع. الموتور بيبري هاي الميس فاير سيلندر تاعو قالها تطلع. تشوفو يسونسيل دوك الاحتمالية بوجي يا بوبينا يا سوباب. دوك نروح نحي لي بوجي ونرجع لكم ان شاء الله. انا خالتي انا حيت البوجي تاع السيلندر تاع اللي كانت فيها ميس فايرينغ. هذه هي طلعت هذه نحيت الكارت. راح نسيي نشونجيهم ونشوف الميس فايرينغ وين تولي. بون حرام نشونجي لي بوجي الساعة تروا نحطها في الكارت ولا نحطها لي بوبي ردها من بلايص. إذا كانت بدت ميس فايرينغ ولات في الكارت ثم بروبليم راهو في البوجي. إذا كان مازالت في التروا ياه كان مازالت في التروا المشكل نزيد نخرج لي بوبين ونشوف. هادي كان خارج لي بوجي، هادي اللي كانت في التروا راح نحطها في الكارت. فوالا كما راكم تشوفوا راني شونجيت لي بوجي ديفو مازال في التروا. دوك نسيي نخرج لي بوبين درك ونشوفو تراش ديفو يصوتي السيلندر كات ولا لا. فوالا خاوتي ها البروبليم بان بربي ان شاء الله. هاو شوف الميس فايرين ولات في الكات ابري ما شونجيت بوبينات التروا مع الكات ولات في الكات. يبان بروبليم راه في البوبينه. دوك ان شاء الله نشري بوبينه بلاصيوها طوموبيل تولي بيان. هذه هي خاوتي ان شاء الله تكون استفدتوا. ان شاء الله خير واحكم لا بروش ان شاء الله.